يلي بيسمع اسمك بشر شو منقول له؟ ساقط ساقط. يلي بيسمع اسمك بشر شو منقول له؟ ساقط ساقط. يلي بيقتل شعبه كله شو منقول له؟ ساقط ساقط. يلي بيقتل شعبه كله شو منقول له؟ ساقط ساقط. يلي هجر شعبه كله شو منقول له؟ ساقط ساقط. يلي هجر شعبه كله شو منقول له؟ ساقط ساقط. يلي بيرفع الاسعار بيقطع الحليب عصغار شو منقول له؟ ساقط ساقط. يلي بيرفع الاسعار بيقطع الحليب عصغار شو منقول له؟ ساقط ساقط. يلي بحب وحنان بايع قضية الجولان شو منقول له؟ ساقط ساقط. يلي بحب وحنان بايع قضية الجولان شو منقول له؟ ساقط ساقط. يلي بحب وحنان بايع قضية الجولان شو منقول له؟ ساقط ساقط. يلي استغل الزلزال وعبى بقيبه الاموال شو منقول له؟ ساقط ساقط. يلي استغل الزلزال وعبى بجيبه الاموال شو منقول له؟ ساقط ساقط. يلي باع الثروات وتارك شعبه للاموال.